ايه؟ طبعا النهارده انا عارفه ان انا جاي متاخر وبقول لكم على التحديث الجديد توكا بوكا. طبعا التحديث ده يعني هو تحديث، يعني تحديثين في بعض، يعني نوعين في بعض. هو تحديث بس بيلم نوعين في بعض، اللي هو في البحر واللي هو بتاع الزفاف، يعني حاجات تبع الفرح وحاجات تبع البحر، يعني تحديث بيضم حاجتين في نفس الوقت. وطبعا انا جايه دلوقتي عشان اقول لكم التحديث الجديد. وطبعا اهو كده توكا لايف فورلد. طبعا اهم حاجه ما تنزلوش يا جماعه اول واحده. عايزين تنزلوا النوع الاصلي اللي انا بقول لكم عليه، اللي هو فيه بتاع الزفاف وبتاع البحر. نزلوا اللي هي بتبقى عليها كلمه مود دي، وبيبقى عليها ارقام من تحت كده، نزلوا عليها، نزلوها. تمام. ما تنزلوش الاولانيه دي. طبعا اسم التطبيق اللي هتنزلوا منه توكابوكا التحديث الجديد هو اسم التطبيق بلاي مود. فاهمين يا جماعه؟ ودلوقتي زي ما انتم شايفين انا دلوقتي بنزلها. بس التطبيق التطبيق ده بينزل بطيء جدا، فاللي هو عايز صبر كده، وعايزك يعني انك تشغلي نفسك باي حاجه، لانها ممكن تتنزل في يوم حرفيا، لان هو بينزل بطيء. يعني زي ما انتوا شايفين بينزل 1 2 3 4، بطيء جدا، عشان بس ان ده النوع الاصلي، فاهمين؟ فبس يعني، والتطبيق اللي هتنزلوا منه النوع ده اسمه بلاي مود. هتدخلوا في البحث و... وهتكتبوا توكا بوكا، وهتلاقوا الاتنين كده عليهم حرف المود. دوسوا تثبيت وهتتنزل لكم ان شاء الله. وبس كده، باي.